من مدينة الدار البيضاء في هذه اللحظات وصول المؤثرة غيثة عصفور وصاحبتها اللي حصلوا جلسة خمرية مع زوج خائن داخل الشقة الزوجية للأسف الشديد. مشاهدينا الكرام، في هذه اللحظات تصل من المنطقة الأمنية لعين السبع إلى المحكمة الابتدائية من أجل التقديم أمام أنظار النيابة العامة المختصة. إذا مشاهدينا الكرام، كيف ما تبعتوا معنا قضية غيثة عصفور المؤثرة والممثلة المؤثرة المشهورة اللي عندها العديد من المتتبعين، واللي حصلات متلبسة هي والصديقة ديالها إعلامية سابقة مع زوج غدار داخل بيت الزوجية، واللي الزوجة ديالو حصلاتو متلبس مع جوج ديال البنات، واتصلت برجال الامن منطقة عين السبع مشكورين اللي جاو هذيك الساعة ودخلوا للدار ولقاوه رفقه جوج ديال البنات اللي هما المؤثرة المشهورة والممثله غيتا عصفور والصديقه ديالها، جلسه خمريه. اذا في هذه اللحظات غنمتثلوا امام السيد وكيل جلاله الملك بهذه المحكمة الموقره، واكيد غادي نوافيكم بالتفاصيل وبالقرار اللي غادي يتخذه السيد وكيل جلاله الملك. اذا مشاهدينا الكرام، ترتيبات امنية امام المحكمة الزجريه الابتدائية.